أصدقائنا في كل مكان، سعيد ومبسوط إن أنا موجود معاكم النهاردة في حلقة تانية وحوار تاني في برنامج مع إسماعيل. معانا النهاردة للمرة التانية الباحث المصري المقيم في الولايات المتحدة الأمريكية، حسين أبو بكر. وبصراحة يعني يمكن حلقة النهاردة هي تلبية بشكل أو بآخر، تلبية لكلام رئيس الجمهورية الأخير في المداخلة التليفونية الشهيرة اللي لاقت تغطية إعلامية كبيرة جدا، ودعوته للتفكير ودعوته للبحث في المعتقدات والبحث في الافكار، وان احنا ما يعني ما ناخدش معتقداتنا بهذه السلاسه والبساطه والسهوله لدرجه ان الموضوع وصل للتوريث. احنا بنورث افكارنا وبنورث معتقداتنا زي ما بنورث اسامينا. يعني فحلقه النهارده هي بدايه او تلبيه لهذا النداء وهذا الطلب من فخامه رئيس الجمهوريه. ومعانا النهارده حسين في موضوع اعتقد مهم جدا ان احنا نعرفه، واعتقد ان حسين من اوائل الناس اللي لفتت نظري للموضوع ده بالشكل الاكاديمي. يعني يمكن هنتكلم النهارده احنا عن الفرق ما بين الاسلام كديانه روحيه او ديانه روحانيه، وما بين الاسلام السياسي، الاسلام كمشروع سياسي، وكيف تم استغلاله من قبل جماعات وحكومات وحتى يمكن دول غربيه. وده كله حصل في القرن العشرين. فده موضوع الحلقه بتاعتنا النهارده. خلينا نرحب بحسين. اهلا وسهلا حسين، مبسوط انك موجود معايا النهارده. اهلا بيك يا اسماعيل، وانا مبسوط ان انا معاك، وشكرا جدا يعني على استضافتي مره اخرى. وانا احب يعني معاك اناشد المستمعين والشباب. يعني احنا بجد عايشين في لحظه تاريخيه غير مسبوقه فعلا. يعني انت النهارده عندك السلطات السياسيه المهمه في منطقه الشرق الاوسط، يعني مصر، السعوديه، الخليج، بيقولوا لك فكر يعني، وبيدوك دعم، وبيمسكوا لك الارهاب الفكري اللي كان مش مخلينا عارفين نفكر. هم هيقول لك لا احنا ماسكينه، يعني سواء الاخوان او الاصوليه السلفيه. طبعا احنا عارفين اللي بيحصل في السعوديه، احنا يعني ماسكينه فعلا في السجون. وبيقول لك يلا اطلع فكر. السلطه السياسيه مش مسؤوليتها ان هي تفكر وتجيب لنا الافكار المهمه دي مسؤوليتك انت. هو عمل اللي عليه وفضلك المجال وقال لك اتفضل يلا. احنا محتاجين ننطلق ومحتاجين نفكر، وهو ده اللي احنا يعني بنساعد فيه النهارده. طب احنا عايزين ننطلق وعايزين يلا نفكر يا عايزين حسين. ننطلق، ماشي. عايزين نفكر. يمكن انا على نعم. مدار ال5 سنين او ال7 سنين اللي فاتوا يا حسين، وبمنتهى الصراحة، نعم. وكل الناس اللي بتتفرج عليا دايما عارفة ده كويس، انا قطعت نعم. اشواط وسجلت حوارات كتيرة جدا فيما يتعلق بنقد الفكر الديني والتراث الديني وما الى نعم. ذلك. حتى نعم. جيت انت لحد انت ما جيت واتقابلنا واتكلمنا ودردشنا في حاجة يمكن انا كنت بفكر فيها، يمكن انت فكرت فيها قبل مني بشوية، انت سبقتني بعض الشيء، وهي فكرة الفرق ما بين الاسلام كديانة والاسلام السياسي. نعم. انا عايز اسألك سؤال واضح: هل فعلا نقدر نقول بشكل واضح وصريح ان هناك فرق ما بين الاسلام كديانة او كدين روحاني تعبدي، اخد بالك ازاي، وبين الاسلام كمشروع سياسي؟ هل فعلا في فرق، ولا احنا يعني بنحاول ان احنا نقول حاجة مش موجودة، نتكلم عن حاجة مش موجودة؟ نعم، طبعا بكل تأكيد يمكن الفصل بين الإسلام السياسي اللي هو في حد ذاته صاحب صور متعددة، وبين الإسلامات التاريخية اللي جات معانا فعلا في التاريخ، ونقدر نشوفها في البحث التاريخي، وتشوفها في أبوك وأمك وجدك وجدتك، وتشوفها في أهلك في البلد. يعني الإسلام ليه صور كتير جدا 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 مختلفة تاريخيا عن الإسلام السياسي اللي هو ظاهرة حديثة 100%، مم. وأصولها في العالم الحديث وليس في التراث الإسلامي. طيب نقدر نقول ان فكرة الاسلام السياسي هل كان ليها اشكال تاريخية، ولا الاسلام السياسي اللي احنا بنتكلم عليه النهاردة وبنقصده بدأ فعلا وبدايته فعلا كانت في القرن العشرين؟ لا، بدايته كانت في القرن العشرين. يعني حتى في باحثين كتير جدا ينزلوا بقى في يعني على الأصول بتاعة العصر الأموي وعصر التدوين وعصر العباسي، ويحاولوا بقى يدوروا على أصول الإسلام السياسي في الفقه السياسي والحاجات دي. انا شايف ان ده يعني مجهود الى حد كبير ضائع، لان هو الاساس بتاع الاسلام السياسي هو فعلا في القرن العشرين، يعني وبدرجه ادق في القرن التسعتاشر، مش عندنا في اوروبا. وانا هوضح ازاي ده، او انا اقصد ايه. بس قبل ما ابتدي محتاج 3 نقط. يعني في 3 نقط مهمه لازم نبتدي بيها، قد تبان ان هي يعني
ما لهمش علاقه بالموضوع بس هم في لب الموضوع. واحد، لا يمكن اختزال مشاكل المجتمعات الاسلاميه او العالم الاسلامي في اتجاه فكره معين او في مشكله واحده او في لحظه معينه. يعني التفكير الاختزالي ده مخل، وهو ده اللي قايم عليه تفكير الايديولوجيات السياسيه المدمره، سواء الاخوانيه اللي هي تقدم لك بقى برنامج سياسي شامل كامل لحل تلك المشكله، او حتى في تفسيرات التاريخ، يعني ان مثلا الامام الغزالي هو السبب، هو اللي قتل الفلسفه العقلانيه، من غيره كذا، او ابن تيميه. او انت هتختزل مشاكل اكتر من مليار مسلم في حاجه واحده. ده تفكير غير صحيح. ثانيا، ما نحتاجه اليوم ليس تلاوه موسوعيه لمعلومات وحشو معلومات ورا بعض. احنا محتاجين نحلل. يعني انا مش يهمني حسن البنا جه سنه كام وعمل ايه، انا يهمني ان انا احلل الموقف واحلل ايه اللي حصل وحصل ازاي. اخيرا لازم نبتدي ان احنا نخرج من الوهم. في وهم مدمر للفكر للاسف، الوهم دوا هو السائد عندنا تقريبا في طرق البحث والتفكير، وانا بتكلم على الاسماء الكبيره بتاعتنا كمان، ان في حاجه كده اسمها الاسلام والمجتمعات الاسلاميه اللي هي بدات في فقاعه خارج الخط الزمني والتاريخي والجغرافي للعالم كله. الكلام ده غير صحيح. المجتمعات الاسلاميه سواء في نشأتها الاولى بالنص القراني، وانا عارف ان جمهورك متنور، هي جت في واقع كان موجود اوريدي. ناس كان اوريدي عندها كتب، اوريدي كان عندهم اليات تاويل، اوريدي كان عندهم فقه. يعني بالفعل كان في فقه يهودي، كان في تاويل، كان في قانون بيزنطي. حالت مع المجتمعات الاسلاميه والاسلام او التراث الاسلامي ونتيجه هو ما هوش نتيجه عبقريه منفرده داخل فقاعه. والكلام ده ينطبق على الاخوان المسلمين نفسهم وعلى الفكر الاصولي وفكر الاسلام السياسي. يعني الفكر الاسلامي السياسي هو في المجتمعات الحديثه وتفاعل منها وخد من الفكر الاوروبي السياسي وما الى ذلك. والعوامل دي احنا محتاجين نحطها في دماغنا علشان خاطر نقدر مجرد كظاهره اسلاميه، ولكن كظاهره حديثه سياسيه. واعتقد ده مهم جدا يا اسماعيل، وده هيورينا ان في فرق بين الاسلام او الاسلامات كظاهره تاريخيه. هل في اسباب تاريخيه او هل في اسباب يعني في القرن العشرين هي اللي ادت الى وصول او ظهور ما يسمى بالاسلام السياسي ده، ولا؟ تمام، هجاوبك على السؤال، بس عايز قبل ما اسال معلش هعمل مقدمه تانية برضو مرتبطه. احنا عايزين نفكر، وده بقى بحث احنا فعلا محتاجينه في تراثنا كمجتمعات اسلاميه وفي طريقه تفكيرنا. العالم القديم احنا خرجنا منه بطريقتين تفكير مهمين جدا جدا جدا، وده اللي اسسنا عليهم كل حاجه. طريقه تفكير تحليليه عمليه واقعيه، ودي طريقه تفكير فقهيه، ودي اللي بداها الفقه او التفكير اليهودي بالتحديد، ان هو تفكير عملي واقعي في الحياه. اعمل ايه، ما اعملش ايه. عارف انت كلام اللي هو ايه كان ليه بقى تبعياته في الفقه، ايه حرام ايه حلال، تمسك دي ازاي، اكل دي منين، اروح اتجوز كام يوم قبل مش عارف ايه. تفكير عملي اللي هو اعمل ايه. وتفكير تاملي ميتافيزيقي مثالي اللي هو ده طبعا الفلسفه الاغريقيه. دول نمطين التفكير، وفي العالم القديم كان معروف، يعني كان في الدواليزم بتاعه اورشليم او القدس ضد اثينا، ودول مثلوا نمطين مختلفين للفكر. تفكير عملي اعمل ايه دلوقتي، وتفكير تاملي مثالي بيتكلم في الجواهر والتاريخ. انا هنا ما بحكمش ايه احسن من ايه، بس بقول لك يعني دول النمطين التفكير اللي خرجنا بيهم العالم القديم. المسيحيه لما جت طبعا كان في عداء كبير بين اليهوديه والفكر الاغريقي، كان في محاولات للتوليف في بعض الشخصيات، ولكن هم نمطين مختلفين تماما. المسيحيه ولفت بين النمطين دول، ودي كانت بدايه اللاهوت. بالمناسبه اليهوديه ما فيهاش لاهوت، يعني ما عندهاش اللاهوت كعلم يقعد يتناقش في طبيعه الاله، لان دي مش اسئله عمليه. اليهوديه مركزه في العمليه. الاسلام لما جه او بدايات الاسلام ارتكز اكتر فعلا على طريقه التفكير اليهوديه الفقهيه، ودي اللي ادت للاسلام الطبيعه الفقهيه اللي احنا عارفينها. كان في تاثيرات يونانيه طبعا واغريقيه، القياس الارسطي وما الى ذلك، وطلع ساعتها علم الكلام من ده. لو قرينا كتابات الفارابي وابن سينا هنلاقي ان هي كتابات تامليه، ولكن السائد ومن تسيد على طريقه التفكير الاسلاميه هي التفكير الفقهي العملي اللي هو ايه الازهر. يعني ده المثال لماذا يبدو ده. وكان في الصراعات اللي هي احنا بنقول عليها صراعات الفلسفه والغزالي مثلا والفقهاء، هي كانت صراعات بين طريقتين تفكير. طريقه تفكير عمليه مش شايفه ان التفكير التاملي هيوديك لسكه كويسه، وطريقه تفكير تاملي عايزه تحل المشكله
المهم ده مقدمه مختصره كده. طبعا الصراعات دي لسه موجوده النهارده، لان انت دي صراعات بين طرق تفكير، وكانت موجوده في اوروبا في الوقت ده. الاسلام السياسي هو نابع بالاساس من فلسفات سياسيه تعتمد بالكامل على فكر تاملي. فكر تاملي اوروبي، اللي هي بقى ايه يعني؟ مثلا لو هنتكلم فكره الاسلام كوحده مجرده. يا اسماعيل، لو رحت شفت كتب الفقه بتاعه التراث، والفقهاء عشان يجاوبوا على سؤال ما هو الاسلام، جوابهم كان ايه؟ ان تشهدوا ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. ده طريقه تفكير عمليه، هو بيفكر على الحياه الطبيعي. ما هو الاسلام في حياتي انا؟ الاسلام في حياتك ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. ده غير جواب الاسلام السياسي بتاع ما هو الاسلام. يعني جواب سيد قطب مثلا: القوى الحركيه الديناميه السائره في التاريخ نحو صيروره تحقيق الذات والروح. يعني ده كلام فلسفي ليس له علاقه بطريقه التفكير الاسلاميه الثابته في كتب الفقه. يعني الكلام ده حقيقي. والاسلام السياسي يرتكز بالاساس على تاملات زي دي بدرجه اعلى او اقل. زي ما انا قلت. طب سؤال عشان الناس ما تتوهش مننا. هل معنى كلامك كده ان الاسلام السياسي ما هو الا نوع من انواع الاسلامات المختلفه اللي انت اشرت اليها في معرض كلامك يعني، ولا هو لوحده كده ليه حاله خاصه مختلفه تماما عن الاسلامات المختلفه او التفسيرات المختلفه او طرق التفكير المختلفه الموجوده في الاسلام؟ لا، هو الاسلام السياسي اولا هو زي ما احنا قلنا هو مش حاجه واحده، هو جماعات مختلفه في بيئات محليه مختلفه. ودي طبعا سياقات محليه تحدد الناس بتقول ايه او بتعمل ايه. بتعمل بطرق مختلفه ولاهداف مختلفه. وده يمكن اول تناقض مركزي في تصوراتهم عن الاسلام، الامه الواحده. يعني هم نفسهم مش واحد. التنوعات بقى الفكريه دي ليها نظام رمزي مشترك هم واخدينه من الاسلام، وهم هو ده بيستمد منه شرعيته، وهي الرمزيه الاسلاميه. فعشان كده لو انت بصيت تحس ان هو جزء من الاسلام. يعني هي دي الفكره، هو معتمد بالكامل على رمزيات اسلاميه. هو كفكر سياسي الطريقه اللي هو بيشرح نفسه بيها عن طريق استخدام الرمزيات الاسلاميه: الشريعه، الامه، وما الى ذلك من رموز اسلاميه. فانت لما بتبص انت بيهيئ لك على انه استمراريه اسلاميه، انه جزء من الاسلام. ولكن في الحقيقه لو بقى عرينا تلك الرموز يا اسماعيل وبصينا على الافكار اللي يعني ما هو الرمز بيرمز لشيء. لو خدنا بقى الرموز بتاعته وشفنا هو بيرمز ليها ايه عنده، هتكتشف ان هو فكر سياسي حديث مرتبط ببدايه القرن العشرين زي ما انت قلت، في ظروف القرن العشرين بتاعه التاثير الاوروبي على الثقافه المحليه في تفكيرنا السياسي. ومنها طلع وهو مجرد يلبس عباءة الرموز الإسلامية علشان يعني يقدم أفكار رومانسية سياسية حالمة تتحول إلى شعارات، ولكن داخلها ليس هناك أي برنامج. يعني هو لا عنده فكرة عن إزاي الإسلام ده هيصلح المجاري، أو إزاي الإسلام ده يعني هيتعامل مع الاقتصاد، ولا إزاي الإسلام بتاعه ده هيتعامل مع العلاقات الدولية، ولا هو بيقدم لك علاقة بينك وبين الله مثلا. يعني هو لا هو ظاهرة غير دينية، هو مجرد ظاهرة سياسية، وهي ظاهرة سياسية ناقصة كمان. طب يمكن السؤال اللي بيطرح نفسه بشكل قوي جدا يا حسين هو رغم هذا الفراغ، رغم هذا اللا شيء الموجود في الإسلام السياسي، إلا أنه هو كان يعني نجح في الانتخابات. يعني كان الناس كانت بتديله صوتها، أو كان له شرعية وجود في الساحة أو في الشارع العربي أو الشارع في الشرق الأوسط. فده بيعود إلى إيه يعني؟ هل كل الجماهير دي مضحوك عليها مثلا؟ إيه تفسير ده؟ للاسف ده يعود الى عده عوامل كتير. مضحوك عليهم، طبعا مضحوك عليهم. ثانيا طبعا ظروفنا ما حدش يقدر ينكر، زي ما قلت انا مش عايز اختزل مشاكل كبيره في حاجه واحده. يعني انت مريت بظروف صعبه جدا جدا من بدايات القرن العشرين، مرورا يعني بالنكسه، مرورا بالثوره الايرانيه. انت عديت بكميه مشاكل تخللها بقى تحولات اقتصاديه مهوله يا اسماعيل. يعني مثلا انت لو كل واحد فينا فكر في نفسه، انا اول جيل في اهلي يتولد لابوين على الاقل واحد منهم دخل الجامعه، وده ينطبق على ناس كتير جدا من جيلنا. يعني جيل والدي هو اول جيل راح للجامعه بشكل مكثف يعني في التعليم المجاني طبعا اللي فتح بوابته عبد الناصر.
فاحنا بنتكلم في تحولات. طبعا انت التحولات الاجتماعيه والاقتصاديه اللي طبعا جات بيها تلك الطفره النوعيه في حياه المجتمع المصري ادت الى تغيرات مهوله في التركيبه السكانيه، في تركيبه المدن، في تركيبه الارياف، وما صاحب ذلك من تحولات بقى ثقافيه. غير كده في تحولات ثقافيه عالميه، انت جزء من الحداثه، يعني انت مش هتنكر فكره الفقاعه دي غلط، في تحولات ثقافيه عالميه. النكسه 67، فقدان الثقه في الدوله، فقدان الثقه في النظام الناصري الى ذلك وما الى ذلك. فانت في حاجات كتير ادت في النهايه ان للاسف فكر الاسلام السياسي هو يبقى الاوبشن اللي موجود لناس كتير. انا عايز حاجه تانية بقى اتكلم في طبيعه الاسلام السياسي علشان خاطر بس اوضح حتى كمان اللي عايز يدور وعايز يبحث يبتدي منين. الفكر الاسلامي السياسي هو دمج بين فكر الفقهي الاسلامي، او دمج بين افكار فقهيه اسلاميه عن الواقع الحقيقي اللي هو ايه الفرد. صح، الصلاه ده واقع، ده مش الزكاه دي مش تخيلات، ده واقع. وادخلوا على افكار مثاليه تجريديه تتحدث بقى عن الدوله الاسلاميه. ايه الدوله الاسلاميه دي؟ هي حاجه كده في الهوا، طبعا احنا قاعدين نناقش فكره الدوله المجرده، المجتمع الاسلامي، استاذيه العالم، الشريعه. الاسئله من هذا النوع ليس لها علاقه من قريب او بعيد بالتراث الاسلامي. الادبيات اللي الناس بتبحث عنها لما طبعا، والكلام ده حتى في الشرق وفي الغرب، انا بتكلم على ناس معاها دكتوراه في الجامعات الكبيره هنا، يجي يقول لك اساس الاسلام السياسي في مثلا في الكتابات القديمه، يروح مثلا لكتاب المواردي الاحكام السلطانيه او كتابات ابن تيميه. المواردي لما كتب كتابه عن الاحكام السلطانيه لم يكن يكتب عن دوله متخيله، هو كان بيكتب عن دوله هو عايش فيها، يعني هو كلام فقهي واقعي عن الحقيقه المعاشه. كذلك ابن تيميه، يعني لما كان بيتكلم عن دول اسلاميه، حتى ابن تيميه يعني كان في دول اسلاميه مختلفه، لا هو اتكلم عن الدوله وعن الامه وعن الخلافه، هو اتكلم عن الواقع المعاش والغزو المخولي والصليبي وما الى ذلك. فكره الدوله المجرده اللي الفقه بيتكلم عن، يعني حاجه غير موجوده والفقه عايز يعملها، دي حاجه حدثيه الاسلام السياسي هو اللي اتى به، وهو تنظير فكري غير معروف في الفقه. وغير معروف عن انماط الفكر التراثي. يعني دي طريقه تفكير العلوم والفلسفات السياسيه الاوروبيه المثاليه اللي بتقعد تتصوف فكريا وايه الدوله وما هو بقى دور الدوله، يعني عارف دي كلها حاجات حديثه غير موجوده في التراث. يعني نفهم من كده ان الاسلام السياسي بشكله اللي احنا نعرفه هو يعني اسلوب نقدر نقول ان هو ايه حاجه جديده جدا، استغل الاسلام كدين، او استغل البيئه الاسلاميه او السياق التاريخي الاسلامي وطريقه التفكير يمكن الحديثه. طب ولادة الإسلام السياسي، هل كان هناك عوامل نقدر نقول مثلا، يعني بعض الناس تقول لك سقوط دولة الخلافة أو سقوط الدولة العثمانية، انهيار الدولة العثمانية أو الخلافة العثمانية هو الشيء الذي أدى إلى وجود الإسلام السياسي. بعض الناس مثلا تقول لك يمكن يعني انت عارف برضو كان هناك جزء من المظلومية عند التيار ده، فكان يقول لك جمال عبد الناصر واللي عمله فيهم هو اللي أدى إلى ظهور أو إلى تقوية شوكتهم مثلا. يعني هل في عوامل نقدر نقول ان هي عوامل واقعيه او عوامل حصلت بالفعل ادت الى ظهور الاسلام السياسي تاريخيه مثلا؟ هي في طبعا عوامل تاريخيه ساعدت على ان يعني افكار الاسلام السياسي تنتشر، ولكن هي زي ما قلت مش هينفع نختزلها في عامل واحد، او مش هينفع ناخد يعني الفكره ان ايه كان في فكره واحده طلعت يعني كتبها رشيد رضا مثلا في كتابه الخلافه، وهي مشيت بقى وانتصرت ضد باقي الافكار. يعني تلك الطريقه في سرد التاريخ غير صحيحه. السياق بتاع اللي ادى الى نجاح فكر الاسلام السياسي هو اكبر من كده، هو للاسف لان انت لو خلعت، عشان كده بالمناسبه انا اتكلمت في موضوع القوميه العربيه قبل كده يا اسماعيل، لو خلعت الرموز الاسلاميه عن فكر الاسلام السياسي هتلاقيه فكر مشابه جدا جدا لفكر القوميه العربيه او الفكر البعثي، صدام حسين بالمناسبه والاسد والحاجات دي، الفكر الاشتراكي العربي والفكر الماركسي يعني بشكل عام. وده انا قلته قبل كده، انت لو خلعت طبقه الرموز الاسلاميه اللي هو مخبي عليها افكار وشفت هو بيقول ايه سياسيا بمفهوم العالم الحديث، هتلاقيها ايديولوجيه سياسيه حديثه على هذا النمط. وهذا النمط اصلا انتشر عندنا، يعني للاسف اتت به الكثير من الانقلابات العربيه في فتره في نهايه الاربعينات والخمسينات اللي هي ما عرف بحركات التحرر الوطني،
ومهدت مهدت الجو نقدر نقول سيكولوجيا للجموع بقى. ما كانش فيه ظاهرة الجموع اللي انت بتخاطبها وعندها اهتمام سياسي، خلي بالك دي ظاهرة جديدة برضو. يعني ظاهرة الجموع بقى اللي ماسكة في السياسة وشايفة ان السياسة هي طريق الخلاص من مشاكلنا في العالم. انت اوريدي الطريق اتمهد عن طريق ان ده اتخلق وبعد كده انت احبطتهم. فانت دلوقتي عندك جموع عندها شعور بالاغتراب. انت فهمتني يعني؟ عندها شعور بالاغتراب، عندها اهتمام هي مؤمنه ان السياسه هي وفشل المشروع بتاعهم، فشل المشروع اللي هو الاولاني اللي هو جمعهم، فبيدوروا على حاجه تانية بقى، بيدوروا على حاجه تانية، شبطوا في الاسلام السياسي. يعني انت جبتني مش هتسيب، انت جبتني وهتسيبني، ما هي ده اللي حصل. يعني انت سواء الجموع بقى، تخيل الكلام ده ما حصلش في مصر بس، يعني الكلام ده حصل على مستوى كبير جدا جدا. انت جبتني واندمجت ووحده. انت فاهم يعني مفهوم الوحده ما هو مشترك بين القوميه العربيه والاسلام السياسي. الموضوع بس هو موضوع الحجم، هل هو من وحده من المحيط الى الخليج ام من المآذن للمآذن؟ يعني وحده منين؟ خلال يعني خلال دي بقى الحاجات الاجتماعيه والاقتصاديه اللي حصلت فعلا. على فكره بالمناسبه الغلبه بتبقى للواقع. يعني التصوف الفكري هو الغلبه دايما بتبقى للواقع. المسيره الفكريه للاسلام السياسي دي برضو مهمه، لان بس هي في النهايه اللي ادى لنجاحها هي الظروف الاجتماعيه دي. يعني اللي عمله رشيد رضا، خلي بالك هو في كده ايه سلسله. رشيد رضا يمكن اول واحد، ورشيد رضا كان تلميذ محمد عبده، وهو انقلب على النهضه وانقلب على محمد عبده. لو قرينا كلام محمد عبده وقاسم امين، كلام لو اتقال يعني من 10 سنين في مصر كنت تتسجن. كان بيتقال من 100 سنه. يعني احنا رجعنا لورا بشكل رهيب. رشيد رضا كان تلميذ محمد عبده، وهو انقلب على محمد عبده في كتابه الخلافه، وعمل فيه اول خطوه فعلا سمحت للاسلام السياسي فعلا بان هو ينطلق، وهو ان هو نقل الاشكاليه السياسيه في الاسلام او في الادبيات الاسلاميه من الفقه. يعني الفقهاء بيتكلموا في قوانين، حاجات عمليه تتعمل، هو نقلها تماما من الفقه، في الفقه من الفروع للاصول، وبالتالي نقلها الى اصل ايماني. وبعد فانت لو مش مؤمن بيها تبقى كافر. والكلام ده القرضاوي قاله، يعني هو القرضاوي بعد كده قاله، هو نقلها من الفروع للاصول. وبعد كده في ناس اعترضت، يعني مع النقد بقى للاسلام السياسي قال لك لا، الدوله يعني الكلام ده مش في الاصول. فالقرضاوي جه، بص القرضاوي عمل ايه بقى. القرضاوي قال لك صح عندكم، هو غلط، هي في الفروع، ولكن هي من الفروع زي الزكاه والصلاه التي يكفر منكرها. فانت شوف يعني تم نقل حاجات في الفقه هي غير موجوده اصلا. وفكره بقى الدوله الاسلاميه من ساعتها تحولت الى عقديه ايمانيه، لو انت مش مؤمن بيها تبقى كافر. بعد كده جه حسن البنا كمل بقى هذا، طبعا بنى على هذا المشروع. هو بقى كان تلميذ رشيد رضا، وخد بقى فكره الدوله الاسلاميه، هو خدها من فكره الخلافه. رشيد رضا كان بيتكلم عن الخلافه، حسن البنا حدثها وتحدث عن الدوله الاسلاميه والمجتمع الاسلامي. وابتدى بقى التنظير التأملي اللي هو غالبا كان منتشر في المجتمع حوالين حسن البنا. انا ما اعتقدش ان حسن البنا قرأ الفكر الغربي، هو الكلام ده اوريدي كان منتشر عندنا، فانت متأثر بيه. فهو ابتدى ينظر بتلك الطريقة، وعملها بقى ايديولوجية سياسية حديثة. ولكن حتى حسن البنا يعني هو في النهاية هي كانت سياسة بالنسبة له. هو كان عايز يدخل البرلمان، كان عايز الناس الاخوان المسلمين يدخلوا الانتخابات، كان عايز يعمل كذا. جات بعد كده خطوة ثالثة وهي مهمة، لأن دي بقى اللي خرج منها الجهادية، وهي اللحظة القطبية بقى، لحظة سيد قطب والهيجيلية الرهيبة. الهيجيلية اللي هي بالمناسبة أنت لو قريت ما هي الفلسفة الهيجيلية، أنا بتكلم بجد، فريدريك هيجل، وبعد كده رحت قريت معالم الطريق بتاع قطب، هتتصدم. ده اللي حصل لي أنا شخصيا. يعني كانت صدفة إن أنا كنت بذاكر هيجل أو فلسفة هيجل، وفي نفس الوقت قلت أقرأ يعني معالم الطريق. يعني عايز اقول لك كنت مصدوم. اليوم ده انا كنت قاعد يعني مصدوم، لان هو نفس الكلام تقريبا. ايه هي الفلسفه الهيجيليه؟ الفلسفه الهيجيليه، وخلي بالك هي يعني مفيش حاجه تانية غير الهيجيليه هي اللي بتقول كده، اللي هو ايه، ان في روح في التاريخ سائره وغايتها المطلقه النهائيه الدوله، وان الدوله هي الغايه، غايه او نهايه غايات التاريخ الانساني. فهي تأليه الدوله، هي التاريخ الانساني جاي علشان يحقق تلك الدوله. تلك هي روح التاريخ. الكلام ده هو اللي كتبه سيد قطب عن الاسلام، ان الاسلام هو الديناميه الروحيه السائره في التاريخ لتحقق نفسها في الدوله الاسلاميه او الحاكميه.
دي انتجت بقى، خلي بالك يعني، وسيد قطب طبعا على غرار برضو الفلسفات الاوروبيه دي، هو قسم العالم الى حاجتين: انا وغير انا. خلي بالك الافكار دي هي اللي اسست الفكر النازي. يعني الفلسفات الاوروبيه دي من القرن ال 18 والقرن 19 هي دي اللي اسست للفكر الفاشي والفكر النازي، اللي هو طبعا احنا عارفين مماثل جدا لفكر الاسلام السياسي. الفلسفه دي قسمت العالم على حاجتين: انا وغير انا. ده هتلاقي سيد قطب قعد انتاجه في شكل الثنائيه برضو الجهنميه بتاعته: الاسلام والجاهليه. احنا يا اما انت مسلم يا جاهلي، مفيش. والمجتمع بتاعنا مجتمع جاهلي. كانت بقى تصوف فكري، خلي بالك ده ملوش اي علاقه بالاسلام. وسيد قطب لا فقيه ولا بدا حياته ككاتب اسلامي. الراجل بدا كناقد ادبي، وقعد في امريكا، كان في المستشفى هنا جنبي جورج واشنطن بتاع الجامعه اللي انا بروح فيه. كانت لحظه بقى من التصوف الفكري. اعادت حتى مره كمان بفكر الاسلام السياسي من الايديولوجيه السياسيه بتاعت حسن البنا. يعني حسن البنا عمل ايديولوجيه، سيد قطب خدها كمان لورا رجوعا الى الفلسفات الالمانيه، الشكل الفلسفي الالماني اللي هو كان موجود في القرن 18 والقرن 19. مش ارتداد، يعني في خطا فهم ان هو ارتداد داخل خط الزمن الاسلامي. عارف انت ان الاسلام السياسي هو رجوع لورا في التاريخ الاسلامي. لا، هو مش رجوع لورا في التاريخ الاسلامي، هو تبني لافكار اوروبيه كانت موجوده في القرن ال 18 وال19 وال20. والبنا في النهايه حتى، يعني حسن البنا شخصيا طبعا انا مش موافق. انا على فكره هنا لا بدافع عن الفقه، انا بقول اللي انا شايف ان هو حصل. يعني هو حسن البنا في النهايه برضو قال ان الامه بمفهومها الفقهي المؤمثل بتاعه هي مصدر السلطه السياسيه. امه الاسلام هي مصدر السلطه. قطب حتى انكر ده تماما. يعني قطب انكر، اعترض عليه واسس فكره ان مثال روح الاسلام الميتافيزيقي اللي هي الشريعه، اللي هي اصلا يعني ما فيش في فرق بين الشريعه والشرع. يعني الشريعه حتى مبادئ، هي مصدر السلطه السياسيه اللي هي فكره الحاكميه. وهو بقى هنا بقى الخطوه اللي جايه، يعني هنا هو اخرج الاشكاليه السياسيه من الواقع المادي الموضوعي تماما الى ميتافيزيقيا فكريه. ده يعني ده طبعا بقى التقدم ناحيه الجهاديه. انت كده بقى فتحت الباب ناحيه الفكر الجهادي، اللي طبعا للاسف افكار غير مهضومه جيدا. هم عمالين يحاربوا، هم مش عارفين هم بيحاربوا ليه. هم بيحاربوا من اجل هدف ميتافيزيقي. خلينا نتوقف هنا في جزء اول، وهنكمل نفس حوارنا في جزء تاني عشان ما نطولش على الناس. احنا نص ساعة النهاردة. استنونا وانتظرونا في بقية الحوار الشيق ده مع حسين في الجزء التاني.